أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له أن يأتي يوم لا مرد له من الله. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. سبحان الله. ما فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. ما شاء الله. إن عليك إلا البلاغ. إن عليك إلا البلاغ. سبحان الله. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. ما شاء الله. لله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. يهب لمن يشاء إناثا
ما
ما شاء الله. الله زد زد الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا وإنك لتهدي إلى